السلام عليكم. بداية قبل لا أبدأ القصة، يعني هذا طلب وخدمة منكم أنكم تشتركون في قناة ولدي عيسى للأطفال، تشتركون فيها وتبلغون عيالكم، يعني الله لا يهينكم، لأن أزعجني وش اسمه يقول لي دائما يذكرني إن القناة هذه أنتم عارفين القصة أني أنا لاطشها منه في البداية، ففكوني منه الله يطول لي بأعماركم. قصتنا اليوم قصة عجيبة غريبة حصلت قبل أسبوعين في مدينة اسمها محلة الناعمة في لبنان. طلع خبر أن في سوري أب ل3 أطفال اسمه عبد الرحمن العكاري من مواليد 83 تقريبا، اعثروا عليه في بيته مقتول بحجر، أحد ضارب عليه حجر على راسه ومتوفي. بدأت التحقيقات في القصة، والداخلية اللبنانية عملت حظر تجول على مدينة محلة الناعم، لدرجة أنهم يمنعون أي شخص يدخل هالمدينة هذه إلا إذا كان ساكن فيها. الموضوع كان متوتر جدا، خصوصا تعرفون بعض الأحداث اللي حصلت، يعني من مجموعة من اللبنانيين يعتدون على اللاجئين السوريين ويبون يطردونهم من البلد، الكلام الفاضي هذا اللي نسمع فيه. مالكم بالطويلة، بدت التحقيقات والموضوع كان في تكتم شديد، لأن السلطات اللبنانية فعلا ما توصلوا منه الشخص اللي قتل عبد الرحمن العكاري. وبعد أيام من نقل جثة عبد الرحمن العكاري إلى الطب الشرعي وتحليلها، علشان بعد هم نربطها في قضية زوج نانسي عجرم، لما يقولون الجثة قاعد يحللونها في البيت، وهذا شيء مو صحيح ولا يتم في يعني أضعف الحالات، إنه ما يصير أنت تشرح جثة في البيت. هذه مثل الحالات، هذا الشخص عبد الرحمن العكاري ماخذين الأدلة الجنائية اللبنانية مودينها للطب الشرعي، وقعد أكثر من 3 أسابيع علشان يحللونه ويعرفون بعد التشريح الجثة شنو الأسباب اللي أدت إلى الوفاة، هل هي فعلا ضربة الحجر أم في أسباب أخرى، يعني مصاحبة لموضوع ضرب الحجر. مالكم بالطويلة، فعلا بعد 3 أسابيع وجاء التقرير كان صادم بالنسبة لرجال الأمن. هم عارفين أن هذا توفى بضربة حجر، يعني شخص دخل عليه البيت وهو نايم وضربه في الحجر. في البداية رجال الأمن اشتبهوا بأقوال الزوجة لما سألوها وين كنت أصلا لما دخل الشخص هذا المجهول إلى البيت واعتدى على عبد الرحمن وهو نايم بحجر، وعبد الرحمن ليش ما قاوم؟ فكانت في تساؤلات غريبة. تقرير الطب الشرعي اللي كان صادم أثبت أن جسد عبد الرحمن من الداخل، يعني أمعاء، الكلى، الكبد، كلها مصابة بتليف شديد جدا نتيجة تعاطيه مادة سامة. شنو هالمادة هذه؟ ما هم عارفين، وأنواع السموم كثيرة لكنها مادة قاتلة. قالوا لا، الرجل كان يعاني قبل لا يموت. استدعوا الزوجة وضغطوا عليها. هني كانت الاعترافات كارثية بجميع المقاييس، راح تنصدمون معاي، أقسم بالله العظيم راح تستغرب، راح يقشعر جسمك لما تعرف اني انا حاطك فيديو بالانستغرام يوثق العملية. عملية شنو يا ابو طلال؟ اسمع السالفة. هذه السورية تبي تنتقم من زوجها على كلامها انه كان يعنفها من الكلام الفاضي هذا، وانها تبي تقتله. لكن الحقيقة شنو؟ الحقيقة انها اتفقت مع عشيقها، وهو هذا كذلك فلسطيني وعايش قريب منهم في مدينة الناعمة اللي هو محلة الناعمة في لبنان،
واتفقوا على قتل زوجها، فحطوا له سم في الأكل قبل يوم من وفاته. الكارثة الكبرى اللي كلمتكم عنها ان هذه الله لا يوفقها. توقعوا الزوجة شنو سوت؟ الرجال طبعا كان يعاني من السم وكان يحتضر، يبي يموت المسكين، فقعد بالبيت نايم على فراش وألم شديد وخلاص هو عارف نفسه انه راح يموت. فمتجمعين عياله 3 حوالينه. انا ادري راح تنصدمون، قاعد يودع عياله والزوجة توثق توديعه واحتضاره بالفيديو، قاعد تصوره بالتليفون، والرجال قاعد يقول حق عياله دير بالكم على نفسكم، يقول حق زوجته الله يخليك دير بالك على العيال، وهي بكل حقارة ووقاحة وجرأة ترد عليه والله لو تشوفون الفيديو انا حاطه لكم في الانستغرام راح تنصدمون من حقارتها. تقول له لا شو فيك انت، فيك شيء؟ لا ما فيك شيء، خلاص هلا عشان راح تقوم ان شاء الله وتودينا مكان الفلاني. توثق الرجال قاعد يحتضر والمسكين يبي يموت وقلبه على عياله. مالكم بالطويلة، بعد ما وثقت الفيديو الرجال ما مات، رب العالمين عطاه عمر، صمد الرجال نايم بفراشه مسكين لين الليل. شافت انه قالت هذا شكله ما راح يموت، شكله صحيح انه راح يعاني لكن مطول. قامت واستدعت عشيقها الفلسطيني ودخلته بالليل، قام جاب حجر وضربه على راس هالرجال مسكين وهو على فراش الموت. وتم إلقاء القبض على الزوجة اللي اعترفت بجميع تفاصيل القصة، لكن بالتحريات اكتشفوا وجود مقطع الفيديو في تليفونها، وألقوا القبض على عشيقها الفلسطيني وحالوهم للمحاكمة. قبل 4 أيام عرفوا تفاصيل القصة بالكامل. وخلوكم من هالقصة هذه لين إن شاء الله نتابعها، وإن شاء الله إن راح نسمع خبر إعدامها وإعدام عشيقها الله لا يوفقه. القصة الثانية اللي حصلت في 2019، في أول 2019، كذلك لها علاقة في التصوير. بنت مصرية عمرها 30 سنة وتزوجت من واحد عمره 40 سنة. صارت بينهم علاقة وهي تدري ان هذا متزوج وحدة عمرها 60 سنة. زوجته الأولى عمرها 60 سنة والبنت هذه عمرها 30. وقال لها تعرفين أنا الزوجة الأولى ماخذها عشان فلوسها، وهي فعلا هذيك اللي تملك وعندها شقة وحاطت له أوتوبيس وعندها فلوس بالبنك، وبالنسبة له أن الفلوس تنسيه رقم العمر هذا. المهم اتفق معاها أنه يتزوجها، قالت لا ما في مشكلة، واسكنوا في شقة الزوجة الأولى. الزوجة الأولى كان ما عندها مشكلة أنه يتزوج عليها لأنها هي عارفة أنها كبيرة وما تخلف وكذا. قال أنا بعيال، قالت لا ما في مشكلة. لكن المصيبة أن الزوجة الجديدة هذه احملت وجابت له بنتين. أول أيام كان الوضع عادي، قامت الزوجة الأولى تشيش الزوج، تقول له لا شوف أنا مستعدة أني أحول لك الشقة هذه باسمك، وكمان حديك الأوتوبيس، وفوق دول كلهم ححول لك مبلغ بالبنك وحتعيش زي الملك. قال لها زين وإيه المطلوب؟ قالت له تقتل البنتين اللي هم أطفاله. قال لها ليش؟ قالت علشان الفلوس اللي أديك إياهم ما يورثوهمش. هذا الطنق يعني عجبت الفكرة، قام فاتح زوجته في الموضوع، وزوجته مغلوب على أمر هذه الثانية. قال لها يبا نبي ناخذ فلوس من الأولى هذه، فايش رايك خلنا نختم؟ قالت له لا حرام. المهم قال أي حرام، مسكها غسلها غسل. والغريب ان الام وافقت
يعني تحت الضغط وانه خايفة انه يطردها من البيت، وتقول انا احبه قبل، وضحت ببناتها. راحت جابت لهم نفس الصحن او الطشت هذا وحطت فيه ماي، وقامت الزوجة الاولى هي بنفسها تاخذ البنت الاولى وتغرقها في الماي لين تموت، وتاخذ البنت الثانية وكذلك تسوي فيها مثل ما سوت بالأولى، وماتوا البنتين وأخفوا الجثث. أثناء عملية قتل الطفلتين الزوج يصور الزوجة الأولى وهي تقتل عيال الزوجة الثانية، والزوجة الثانية موجودة. ليش كان يسوي كذي؟ يوثق العملية علشان إذا رجعت بكلامها يتهمها أن هي اللي قتلت الأطفال. ومثل ما وعدت الزوجة الأولى عطتها البيت اللي هي الشقة والأوتوبيس وعطتها فلوس. وبعد فترة من هالموضوع هذا احملت الزوجة الثانية مرة ثانية. يبا شلون قامت الزوجة الأولى احنا مو اتفقنا وذبحنا أول بنتين، الحين هذا اللي بطنها راح يورثك واحنا اتفقنا. راح وكلم زوجته الأولى قال لها يبا سقط اللي ببطنك. حاولوا فيها يطقون فيها، وهذا قام عاد مو طق، قام يقص بشعرها ويحرقها ويضرب فيها. سقط اللي ببطنك تقول له مو راضي يطيح، شو اسوي؟ المهم لين ولدت قام هم أخذ الطفل وكان ولد وغرقوه بنفس الطريقة اللي اقتلوا فيه خواته الثنتين. بعدها بيومين ثلاثة الرجل هذاك خلاص الظاهر انه كره الزوجة الثانية، لان الزوجة الاولى مغرقته ام 60 سنة هذه، مغرقته فلوس، وقام يعتدي عليها بالضرب والاهانات ويقص شعرها وما ادري شو يسوي فيها، وطردها ذاك اليوم من الشقة. راحت مسكينة قاعدة فوق السطح، نايمة هناك فوق السطح بهالبرد وترجف وعيونها منتفخة لأن كاب عليها مية نار، يبي يعميها، يبي يقتلها بأي طريقة. بالمصادفة شافتها صاحبة العمارة اللي مأجرت لهم الشقة، صاعدة تشوف السطح شنو فيه ما فيه، ولا هذه الموجودة في الزاوية، ايش فيك وليش كذي وشنو القصة؟ قالت لا أنا بعترف لك كل الموضوع. قالت لا قتل بناتي الثنتين وأنا وافقت لأني كنت خايفة منه، وبعد ما ولدت الثالث هم قتله، وصور الموضوع والقصة كاملة. بلغت رجال الأمن وتم إلقاء القبض على الزوج وزوجته الأولى والثانية، لأن الأولى أم الأطفال كانت مشاركة في الجريمة. والزوج بعد ما فتشوا تليفونه طلع الفيديو اللي كان يوثق فيه مقتل الأطفال. طبعا أنا ما أقدر أحط لكم هالفيديو لأنه جدا بشع، وهذه نهاية سالفتنا. والله يكفيكم شر قسوة القلوب هذه، وفمان الله، مع السلامة.